السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم جماعة الخير دائما بصفحة promotion immobilier جيجل الجيريا. جماعة، في الفيديو انا حطينا الرقم تاع الهاتف تاع مالك هاد الدار اللي هي في سيدي عبد العزيز exactement، مكان تجاري 100%، فيها زوج كراجات في الطابق الارضي وراهم كاينه شقة نوع F2. هذا نحكو على الطابق الارضي. فيما يخص الطابق الاول جماعة، فيها une F4، une F4 انا نصوروا فيها دروك كيما راهي. الكراجات جماعة malheureusement ما لحقناش باش نقدروا نصوروهم، ولكن كراجات كبار، يعني تقدروا تستغلوهم للعمل التجاري، سواء قهوة ولا أي حاجة تخص التجارة. في نفس الوقت جماعة، هذه البناية مساحتها حتكون 110 متر مربع. فيما يخص الوثائق تاعها، عندها عقد إداري، عندها شهادة إدارية و même temps عندها شهادة عرفية. Localisation exactement جماعة، هي جاية على الطريق الكبيرة سيدي عبد العزيز exactement، اللي يسموها البلاصة يسموها تيم ديوان. هكا جماعة، اللي يهمو أمر تاع هذا العقار جماعة، يحب يتواصل مع مالك العقار شخصيا بدون وسطاء، الرقم تاعو دائما كما حكينا أنا خليناه في واسمو في الفيديو، 0553 15 24 وأخيرا 43. اللي يهمو أمر تاع هذا العقار جماعة ويحب يفاوض فيه ولا يحب يجي يعاين هذا العقار، يتواصل مع مالك العقار شخصيا ولا يخلينا رسالة على الواتساب، ان شاء الله راح نديروا له موعد ان شاء الله ويجي يعاين العقار. للتذكير جماعة، دائما نفكركم باللي هذه البناية من تطلق للهدم وبناء. par exemple نحكي دائما على جماعة اللي يخدموا la promotion، تقدر خويا العزيز انك تهدمها وتعاود تبنيها، ديرها une promotion immobilier، يعني لبيع الشقق ولا للاستغلال كيما نقولوا الصيفي للجماعة اللي تكري. donc هذه ما هذه حاجة معتادين عليها في ولاية جيجل، يعني promotion خاصة باسمو الكراء. هذه من تطلق جماعة، كون هذا العقار جاي على الطريق الكبيرة، وحتى انكم تقدر توفروا فيه ال box بصفة انه الطابق الارضي راهو كبير بزاف، خاصة لو كان نزيدو نحو هاد l'appartement اللي تجي موراء زوج كراجات ال F2، يعني راح تجي حاجة كبيرة ما شاء الله، تقدر ديرها box ومن الفوق des appartements للكراء. l'essentiel حنا نحاولوا دائما ننوروا ولا نقترحوا الافكار، ودائما على كل حال المهتم هو اللي على باله واش راح يدير فيها.